نجمة تيفي قريبة منكم، مضوية في عيونكم. أبو لهب حورية، متزوجة، عندي طفلة، عندي بنت تبارك الله ما شاء الله متزوجة حتى هي. من أنت كتشوف سيرة الأجرة. في البداية كان عندي مشكل، كنت تلقى مضايقات بزاف، تلقى بزاف الناس يستغربوا لدرجة أن كنت شي حد بحال هكا تيوقف طاكسي تلقى مراتي يقول لي سمحي لي كيصحابني طاكسي. كانت عندي بزاف المضايقات في الاول، ولكن الحمد لله في الاخر كلشي تقبلها وجاتو عادي والحمد لله. العمل ديالي، الاكل ديال هذا، الطرف ديال القوت ديالي هو هذا، يعني ما نقدرش دابا ولفت، يعني سيارة الاجرة، هاد السياقه في سيارة الاجرة ولات تمشي لي في الدم ديالي، ما نقدرش نجلس ولو انني نكون كاع عيانه مريضه كنخرج نخدم. انا بالنسبة لي حتى شي حاجة ما عيب تكون، المهم انا مقتنع بديك الحاجة وتنديرها، يعني بالنسبة لي انا تكون حلال، تكون شريفه، ما عيبش. اي حاجة ديرها المراة، اي حاجة، حيت ما كايناش شي حاجة ديال المراة وشي حاجة ديال الراجل. الانسان خصو يخدم ويدير الواجب كما يرام في اي حاجة، ويخدم بصدقيه وباخلاص، هذا هو المهم في اي ميدان، اي ميدان. الحمد لله دابا مزيان. في البداية كانت عندي قلت لك مضايقات، ولكن دابا الحمد لله مزيان. انا كنقول حتى شي حاجة ما بعيدة وحتى شي حاجة ما صعيبة.